السلام عليكم أصدقاء كيزاكو.كوم. معنا اليوم في درس جديد حول لا كونطابيليتي جينيرال اللي هي محاسبات. في هذا الدرس هذا غادي نحاولوا نهضروا لكم على لي زونجو د لا كونطابيليتي. ensuite غادي نهضروا لكم على لي برينسيپ لي نوسيون دو باز ديال لا كونطابيليتي، و بور فينير غادي نديروا لكم ان بيتي ابيرسو على لي دوكيومون كونطابل باش نعرفوا شنو هما. اذا غادي نبداو بلي زونجو د لا كونطابيليتي. يعني شنو هما لي زونجو، يعني شنو هي علاش كنعطيو لا كونطابيليتي الاهميه كلها. كنسمعوا راه لي كونطابل لا كونطابيليتي لي امبورطونط بور لونتربريز، وهادي effectivement la comptabilité elle est très importante في la vie d'une entreprise. علاش؟ اولا هي كتخول لينا اننا نتجو واحد لي دوكيومون كونطابل، يعني لا برودكسيون ديال لي دوكيومون كونطابل اللي هما مهمين كيبينوا لينا لا سيتوياسيون ديال الشركه غير من خلال قراءه بسيطه لهذوك لي دوكيومون كونطابل. يعني الا شفنا البيلون ولا لو كونت دو برودوي دو شارج ديال الشركه، يمكن لينا نعرفوا الصحه الماليه ديال هاد المقاوله هذه. ثانيا لا كونطابيليتي سي ان اوتي باتريمونيال، c'est-à-dire كي يعطيك واحد ليدي على لو باتريمون دو لونتربريز. كيما قلنا في لا برودكسيون ديال لي دوكيومون كونطابل انك يمكن لك تعرف لاكتيفيتي ديال الشركه والصحه الماليه ديالها اترافير لو بيلون اللي هو واحد لو دوكيومون كونطابل مهم في اي مقاوله. يمكن لينا نعرفوا هاد الشركه شنو هو لو باتريمون ديالها، يعني شنو هما المسائل اللي كتحتوي عليهم هاد الشركه هادي وكتكسبهم. يعني شنو هي لا ريشيز ديال هاد الشركه، يمكن لينا نشوفوها غير اترافير لو بيلون. مثلا غنشوفوا لو باتريمون ديال الشركه، كنلقاو عندها 5 ديال السيارات، غادي نشوفوا باللي افيكتيفمون كاينين 5 ديال السيارات، ولكن غنشوفوهم اون فالور. ثالث حاجه هي اننا كيمكننا نتعرفوا على لاكتيفيتي ايكونوميك دو لونتربريز. كيفاش يمكننا نتعرفوا على لاكتيفيتي ايكونوميك ديال لونتربريز؟ من خلال واحد لو دوكيومون سميتو لو سي بي سي اللي هو لو كونت دو برودوي اي دو شارج. يعني يمكن لينا نعرف ناخذوا واحد لو بيتي ابيرسو على لاكتيفيتي ديال هاد الشركه غير اترافير اون بيتي ليكتور ديال لو كونت دو برودوي دو شارج ديال اي شركه. رابعا لا كونطابيليتي كتبقى من اهم الوسائل ديال التسيير ديال الشركه، لانها كتمكننا من اتخاذ قرارات ديال التسيير ديال هاد الشركه هادي. يعني nous permet de prendre des décisions afin de remédier à des situations qui sont à des malaises. مثلا الشركه كيبان ليها باللي يمكن خاسره في ان برودوي ولا شي حاجه، يمكن ليها من خلال لا كونطابيليتي كيتبين لها بلي انها خاسره في واحد لاكتيفيتي، وكيمكن ليها تحيد هذيك لاكتيفيتي وكتعوضها بان اوتر اكتيفيتي اللي تكون بلو رونطابل. خامس حاجه هي لونجو فيسكال. يعني اترافير لا كونطابيليتي كيمكن لينا نحسبوا شحال ديال لي زامبو لي تاكس، اللي غادي نخلصوا الاداره ديال لي زامبو. يعني اترافير لا كونطابيليتي لا كونطابيليتي هي لا باز ديال لو كالكول ديال لي تاكس لي زامبو ديال اي شركه. واخيرا لا كونطابيليتي كتبقى ان اوتي تري امبورطون، لانها كتمكننا من انتاج بعض المعلومات ديال التسيير، ومعلومات ايضا كتكون معلومات ماليه او دي انفورماسيون فينانسيير كتمكننا باش اننا نتخذوا قرارات ديال التسيير ديال المقاوله. من بعد ما شفنا لي زونجو د لا كونطابيليتي، الان غادي ننتقلوا لي برينسيپ ديال لا كونطابيليتي. شنو هما لي برينسيپ د لا كونطابيليتي؟ هما 7 ديال المبادئ اساسيه. اول مبدا هو لا سبيسياليزاسيون دي زيكزارسيس، يعني
كل اكزرسيس كونطابل يعني جينيرالمون كتكون اون اني سيفيل، يعني من لو 1 جانفي حتى لو 31 ديسمبر كي خصنا نسجلوا فيه هذاك الشيء اللي ديال هذاك السنه مثلا، ديال هذاك ليكزرسيس. ما يمكنش لينا ناخذوا اون شارج ديال 2012 ونقيدوها في 2013 او العكس. ثاني حاجه هي لامبورطونس سينيفيكاتيف. ثاني مبدا هو لامبورطونس سينيفيكاتيف. شنو هو لامبورطونس سينيفيكاتيف؟ يعني اي معلومه كنقيدوها في لا كونطابيليتي فهي كتكون عندها واحد لامبورطونس اللي من خلال هذيك المعلومه كيمكن لينا نعرفوا بزاف ديال الحوايج. مثلا يمكن لينا نشوفوا بشحال شرينا واحد ليموبيليزاسيون اون فواتور ولا ان باتيمون شحال ساوي في اترافير اون ليكتور في لو بيلون ديال الشركه. ثالث مبدا هو لا كلارتي، يعني كل شيء خصو يكون واضح وباين، وضوح الشمس كما كنقولوا. رابع مبدا هو لا برودونس، يعني خصنا نكونوا حذرين خلال l'enregistrement ديال les écritures comptables. خامس مبدا هو لو كو هيستوريك. خامس مبدا هو لو كو هيستوريك اللي كيبقى واحد المبدا مهم اللي من خلاله كيمكن لينا نتعرفوا على لو كو ديال اي ايموبيليزاسيون او اي بيان عندنا في الشركه اللي باش شريناه في النهار الاول باش دخل لو بيلون ديال هذيك الشركه. سادس مبدا هو لا بيرمانونس دي ميثود. مثلا في لي زامورتيسمون كاين بزاف ديال لي ميثود خاصنا نكملوا على نفس لا ميثود اللي نكونوا كنخدموا بها ديما. سابع مبدا هو الاخير هو لا كونتينيتي ديكسبلوطاسيون، يعني ان الشركه خاصها تكون دائما عندها واحد الاستمراريه في لاكتيفيتي ديالها. ما يمكنش الشركه انها تكون كتخدم غير شهر وتسد عاوتاني وتعاود تخدم عاوتاني ابخي 2 ولا 3 ونكملوا بنفس لا كونطابيليتي اللي كانت عندنا. اذا بعد ما شفنا المبادئ غادي نتحولوا لي نوسيون دو باز اللي هما مهمين في لا كونطابيليتي. اهم شيء في لا كونطابيليتي هو اننا كنعرفوا باللي ان كونط كيحتوي على جوج ديال لي فولي، ان فولي كريدي اي ان فولي ديبي. اول حاجه لو كريدي اشنو كي ريبريزونتي لينا؟ سي اون ريسورس. لو كريدي سي اون ريسورس، يعني اي حاجه كتقيد في الكريدي ديال ان كونط فهي بمثابه اون ريسورس بالنسبه للمقاوله. ثاني في لوتر كوتي كنلقاو لو ديبي اللي هو لومبلوا، يعني اي حاجه استعملناها او اي حاجه كتستعمل فهي كتقيد في لو ديبي دان كونط، بمعنى انها كتكون ان امبلوا بالنسبه للشركه. اذا مشينا بهذا المبدا هذا غادي نلقاو باللي ان ديبي فهو بالنسبه للشركه كنقيدوا بالنسبه لو كونط كنقيدوا فيه ان امبلوا ديال المقاوله، و لو كريدي دو كونط كنقيدوا فيه لي ريسورس ديال المقاوله. من بعد غادي ندوزو لهاد لا نوسيون دو سولد دو كونط. اشنا هي لا نوسيون دو سولد دو كونط؟ سهله. اذا كان لو كونط كيكون كيسجل بزاف ديال لو كونط كيكون كيسجل بزاف ديال لي زيكريتور كونطابل، كان في الاخير كيمكن لينا نحسبوا لو سولد ديالو اترافير واحد العمليه حسابيه ديال لا سوستراكسيون. كنقصوا مثلا الديبي من الكريدي او الكريدي من الديبي باش كنشوفوا شكون اللي كبير، باش يمكن لينا نعرفوا لو سولد دو كونط. اذا كان لو ديبي كبر من لو كريدي دو كونط فاذا كيكون عندنا ان سولد ديبيتور، واذا كان لو ديبي دان كونط ايغال او ديبي دو كريدي ديال لو ميم كونط كيكون عندنا ان سولد نول، ولا كان لو ديبي صغر من الكريدي فكيكون عندنا ان سولد كريديتور. باين المبادئ المهمه ايضا في لا كونطابيليتي هي ان لو كونط داكتيف
كي اوغمونتي في الديبي وكي يلبس في الكريدي. ونفس الشيء بالنسبه لو كونت دو شارج، كي اوغمونتي في الديبي وكينقص في الكريدي. وبالنسبه لي كونت دو باسيف فهما كينزلوا في الديبي وكيطلعوا في الكريدي. وبالنسبه لي كونت دو برودوي فنفس الشيء بالنسبه لي كونت دو باسيف كيكونوا كينزلوا في الديبي وكيطلعوا في الكريدي. من بعد ما تعرفنا على هاد لي نوسيون هادو، غادي ندوزو اون نوسيون اوسي امبورطونط كو لي زوتر. يعني شنو غادي نشوفو شنو هو المبدا لا نوسيون ديال لا بارتي دوبل. شنو هي لا نوسيون ديال لا بارتي دوبل؟ يعني chaque enregistrement comptable il doit générer au moins le mouvement de deux comptes. يعني اذا قيتي شي حاجه في لو ديبي دان كونت ضروري خاصك باش ايكيليبري هاد العمليه الحسابيه خاصك ان اوتر كونت اللي غادي دير فيه لو كريدي. اذا غنشوفوا واحد لو بتيت اكزامبل اللي هو اشا دو موبيليي دو بيرو. اشنو غادي نقيدو مثلا في لو ديبي؟ غادي نديرو موبيليي في لو ديبي ونقولوا حنايا شريناه باغ بنك باغ ان شيك بانكير. غادي نديرو في لو ديبي ان مونطون اكس، يعني باش ما شريناه نكونوا شريناه ب100 او 1000 درهم، فغادي نقيدو 1000 درهم هنايا في لو ديبي ديال لو كونت موبيلي دو بيرو. و لا contrepartie elle va être au crédit du compte banque. يعني غادي نكونوا بهاد العمليه هادي درنا واحد انغيسترينا واحد 1000 درهم في لو ديبي دو كونت موبيلي دو بيرو، و في لا كونتربارتي ديالو 1000 درهم في لو كونت بانك، يعني في لو كريدي ديال لو كونت بانك. اذا من خلال هاد العمليه هادي كيمكن لينا نشوفوا باللي لا ريسورس هي لو كريدي دو كونت بانك. يعني سي كما قلنا قبيله باللي لا ريسورس elle représente toujours un compte de passif. وبالنسبه للامبلوا ديالنا سي ان كونت داكتيف اللي انغيسترا في لو ديبي. اذا عقلوا عليها ديما، ان كونت داكتيف كيطلع في الديبي وكيكون بالنسبه للشركه ان امبلوا، و ان كونت دو باسيف كيكون بالنسبه للشركه